اجتني الفكرة بالصدفة، كنت فاتح ال website تبع جينيس واكتشفت انه في رسام من اوروغواي رسم علم بلده على 168 متر مربع، فحبيت انا اكون عم بنافسه وعم بكسر له الرقم القياسي تبعه، وكون عم برسم علم بلدي انا على 200 متر مربع. أنا فخور باللي عم بعمله، لأنه رغم كل شيء عم بيقطع فيه البلد، أنا عم جرب بركي فوت هيك خبر حلو على اللبنانية، وعم جرب كون بركي وجه أمل لكل اللبنانية.